علي بشري غادي يشوفك تشوفك مخلوع. انا مخلوع، انا عم بالي كي والله العظيم ما نكذبوش، اليوم انا صمنا، والله غير كي وريت هكذا ما عم باليش في الجزائر هذه. انا صحفي ولا سمير ولا انت ولا علي نحب نروحوا نشوفوا ماتش، يقول لك ما تدخلش. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك جديد أولا بأول. بين الجهات عطينا صورة الحكام، والله يبعثوا لي صورة بقيت كما يقولوا الناس برا بقيت بلا راس. صورة شوف حكام لتحت كل واحد وشو لابس، من المفروض يكون ثلاثي التحكيم لابس في نفس اللباس. الرابطات هذه. نعم، كيفاش انت الحكم الرئيسي لابس صفر، الاخر لابس اسود، الاخر لابس اسود مع صفر، وما نتكلموش على les souliers ماشي كاع كيف كيف، كل واحد واش لابس على اللباس. يعني صراحة والله زيد تشوف.